خطيه نوب مصر شعدوهم. شوف مصر، اسمع اسمع، خلينا نضحككم شوي ترتاحون. ارحب يا ابو فهد، لازم يزيد. ارحب يا ابو فهد، ربنا يساعدها، ربنا يسلمك يا بنت. هذول الثانيين عوائل عوائل. عبد الخالق، عبد الخالق، عبد الخالق، ويوشا كمان. روبي يا روبي، حمدي يا حمدي. صدق؟ خطيه هاي البارحة واحد طالع رجال وملتحي، مرته خطيه بس عيونها طالعه، هو عبد الخالق، والنوب يالي يطهم ورود. هاي خرب عرضكم العراقيين، والله العظيم الميت ميت واعرفه، بس العراقيين عبد الخالق وعيوبي يا ابو عزرائيل. وشوف خطيه هاي عوائل مصر هسه كلهم نفس هاي الشغله، احنا اختصاصنا فقنا هذا الشيء، ماكو بعد عوائل، لا احنا بالحمام.